بكم خاوتي، اليوم جيناكم بودكاست جديد واللي هو رمضان عند les Algériens. كيما على بالكم رمضان عند les Algériens كاين deux catégories. ال catégorie الاولى كاين اللي جايبينها غير رقاد نهار كامل هو راقد، كاين يبدا هب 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 يشكي من جات. تبعوا معنا ال catégorie الاولى. مازال الحارس جواز. أونس بالله. اللهم إني صائم. اقتلني عمدا، اقتلني اقتلني اقتلني. اللهم صل على. شفتوا معنا catégorie اللي جايبينها غير رقاد. دوكا تكشفوا معنا catégorie اللي قلبهم رمضان يا جدكم. شوفوا معنا catégorie deuxième. ايش عندك هذا يا ربي؟ شوف شاف ديال. الو واش شاف انت؟ ما انتش نخدم اليوم، راني صايم. ما انتش نخدم، قلنا راني صايم، ما انتش نخدم، ما انتش. أصلا شاف، أصلا شاف، أصلا. السلام عليكم خويا. خويا معليش تقولي شحال راهي الساعة؟ شنو نقول شحال راهي الساعة؟ سقسيتك برك خويا، سقسيتك برك. ما نقولكش راني صايم. déjà واش بك تشوفي هذيك la façon بالا؟ لا لا ما كان والو، خلاص يا هاي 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 خلاص يا خلاص. جبد انت، جبد. قولي لي رحت شري لي يماك. بابا ما نروحش نشري، راني نلعب. قلت لك رحت شريت تسحق الحشيش دوكا. بابا قلت لك ما تقلقنيش. يا ولد رحت شريت تسحق يماك. ما تقلقنيش. اسمو خاوتي لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش ديرونا j'aime في la page فيسبوك، دوك تخرج لكم من تحت واللي هي جليل ديزاد. وكما دينا la vidéo نكملوها. نقول لكم سلام، اتهلاو في روحكم.